ومع كل هالاختبارات لازال الجوال صامد، لكن بهذا الفيديو رحنا بالاختبارات شوي بعيد وبنشوف هل يصمد أو لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص، واليوم اختبارات التحمل الهاتف الأونر 9X. لكن هذا الفيديو بنقدم الاختبارات بشكل مختلف عن الاختبارات اللي قد سويناها من قبل، لا من ناحية التصوير لا من ناحية الإخراج. إن شاء الله أن الفيديو بيكون ممتع بشكل كبير. طبعا صراحة على موضوع الاختبارات أنا يمكن كلمت 3 شركات إنه خلونا نسوي اختبارات لجوالاتكم، لكن اونر بعد اخر مؤتمر الاعلان الجوال عرضوا فيديو الان ممكن تشوفون يعني بعض اللقطات من هذا الفيديو، قاعدين يختبرون الجوال بالمختبرات حقت الشركه. فبعد المؤتمر كلمت الشركه قلت ايش رايكم تعطوني الجوال ونجرب بالاختبارات الخاصه فينا. فصراحه الله يعطيهم العافيه وافقوا على هذا التحدي وقدموا لنا الاجهزه. كل الاجهزه الان الموجوده هذه بالاختبارات اخذناها من نفس الشركه، وبنفس الوقت اخذت منهم اجهزه عشان تكون مسابقه وهدايا لكم، والتفاصيل بتحصلونها بوصف الفيديو. من الشروط المهمه اللي حطيناها بموضوع الاختبارات انه كل اختبار له جوال مختلف. فمثلا اختبار السقوط له جوال غير الجوال اللي استخدمناه باختبار المويه او تحمل الماء، علشان ما تاثر نتيجه الاختبار على الاختبار اللي بعده. والان خلونا نبدا مع اول اختبار. اول اختبار بنبدا فيه هو اختبار مقاومه الماء. طبعا الجوال ما يحمل اي معيار للمقاومه، لكن حبينا نشوف قدرته على التحمل. والبدايه كانت بتجربه حقيقيه، لو كنت تمشي وطاح الجوال منك في مستنقع ماء بالشارع، وبعد ما طاح الجوال طلع وكان سليم. بعد كذا حبينا نجرب لو كنت تشرب قهوه وجت القهوه على الجوال أو حتى لو معك عصير هل ممكن يتأثر. من هالاختبار نشوف ان الجوال ما زال سليم وما فيه اي مشكلة، فقط مسحت الجوال بشكل سريع ورجع سليم وكل وظائف اللمس والشاشة تعمل. اخيرا بنروح للظروف اللي فوق الطبيعية، وهنا جبت حوض السمك مثل ما تشوف، في سمك وفي حجارة صغيرة وكذلك الرمل، وغطست الجوال وبشوف كم يصمد. وتقريبا 7 دقائق تحت الماء هي المدة اللي صمد فيها الجوال قبل يخرب ويطفى نهائيا. أما الآن فبننتقل لاختبار الخدوش ونشوف قوة تحمل الجهاز سواء مع الشاشة أو من الشاشة وكذلك الجهة الخلفية. والهدف هنا لو كان معك مفاتيح وحطيت الجوال بجيبك، أو حتى لو تعرض لأجسام حادة. وهنا جربت المفكات وكذلك الملقط من السيراميك، والجهاز ما تأثر نهائيا لا من الأمام ولا من الخلف. حتى جربت على حساس البصمة وكذلك الزجاج الخاص بالكاميرا وكلها سليمة. لكن بعد ما جبت المشرط نلاحظ كيف تأثر الجزء الخلفي بشكل كبير وواضح، وحتى الإطار اللي حول الكاميرا صار يتكشر معاك بسهولة. لكن المفاجأة لما جربت المشرط على الشاشة ما تأثرت نهائيا ولا كان في شيء. طبعا أنا شايل ستيكر الحماية اللي كان على الجوال في هذا الاختبار، التجارب كانت على الزجاج مباشرة. ونجي الآن لاختبار السقوط، وهنا جربت أني أرمي الجوال من ارتفاعات مختلفة على الجهة الخلفية وكذلك على الجهة الأمامية اللي هو الزجاج وكذلك زوايا الهاتف. ونلاحظ أن الأونر 9X تأثر من السقوط، ولكن في مقاومة عالية. في عندك زوايا الجهاز هي اللي صار فيها بعض الضربات، وكذلك استيكر الشاشة تأثر لكن الشاشة لازالت تعمل، وبس نشيل الاستيكر والشاشة سليمة وما فيها أي مشاكل. طبعا بعد كذا جربت أنه ناخذ الجوال ونرميه من الطاولة، نحاكي والله لو كنت أنت جالس في كافي وطاح منك الجوال، والنتيجة برضو تأثر من الزاوية وبشكل بسيط. لكن بعدها طلعنا في مكان مختلف وقلنا نجرب ونحاكي إن الشخص يكلم بالجوال ثم يطيح منك بالأرض. وهنا لو تلاحظ أن الجوال مع السقوط وضرب ضربتين تقريبا، وللأسف أن الشاشة تأثرت بشكل كبير. لكن نقدر نقول أنه بعد 5 مرات من التجارب السقوط هذا هو اللي حصل. لذلك نصيحتي لك خل شاشة الحماية على الجوال ولا تستخدمه بدون الحماية، وكذلك حاول أنك تركب الكفر علشان تحصل على حماية إضافية. طبعا عندنا الكاميرا المنبثقة بالأونر 9X، حبينا نسوي عليها كم اختبار. وأول شيء السقوط. طبعا الجوال مصمم أنه بس يطيح والكاميرا مفتوحة على طول بتدخل جوا الجهاز، والمفروض أنها ما تتأثر من السقوط. وهذا اللي فعلا صار. فمن أول تجربة وحتى جربنا أكثر من مرة السقوط والكاميرا مفتوحة وما صار لها أي ضرر. كذلك جربت اني استخدمها بشكل قاسي واخليها بس تطلع واضغطها باصبعي وارجعها، وبرضو ارجع واكرر هالعملية. ونفس الموضوع الجوال جالس يعطيني اداء طبيعي والكاميرا تصور ولا تاثرت لا من السقوط ولا كذلك من الضغط. لكن هنا قلنا نبي نشطح شوي ونجرب اختبار التحمل. والكاميرا الامامية المنبثقة
بنحاول نفتح فيها علبة الكولا. فجبنا الكولا وجلست أجرب فيها بقوة، وصراحة أنتظر الكاميرا أنها تنكسر، لكن أنا اللي تعبت ولا انكسرت الكاميرا. وبعد عدة محاولات المخرج قال هو اللي بيجرب، وفعلا قدرنا أنه نفتح فيها علبة الكولا والكاميرا لا زالت شغالة وما فيها كسر وتصور أحلى سيلفي. والموضوع ما انتهى هنا، وقلنا لازم نشوف قوة التحمل للكاميرا، فجبنا الوزن وبدينا من النصف كيلو وعلقناها بالكاميرا بخيط السنارة، وقلنا نجرب التحمل ونشوف إلى أي وزن ممكن إنها تنكسر الكاميرا. طبعا زدناها إلى 1.25 كيلو الآن، ونشوف إنه لا زالت الكاميرا شايلة هذا الوزن. وبعد كذا زدناها إلى 2.5 كيلو، ولا زالت برضو الكاميرا الأمامية شايلة الوزن وما تأثرت نهائيا. ثم بعد كذا قلنا لازم إنه نزود الوزن، وصرنا نزودها 5 كيلو، وبعد كذا إلى 10 كيلو. ومثل ما تشوف الآن الكاميرا لا زالت ثابتة وشايلة هذا الوزن. وحتى حاولت إني أشيل الوزن بالكاميرا وارتفع معي وما تأثرت الكاميرا ولا زالت صامدة، فشي رهيب قوة التحمل هنا صراحة. طبعا مثل ما تشوف الجوال لا زال صامد، والكاميرا فاجأتني صراحة، وطلبت من الشباب انه نخلي الجوال بالارض ونجرب كيف لو اندعس عليه بكفر البقي. لكن لما طلع الجهاز حصلناه سليم، وبرضه في مكالمة وصلتني على الجوال. واخيرا قلت بجرب اكون جالس خلف البقي واصور سيلفي والرمل كله يجي يدفني ونشوف النتيجة. واكيد شايفين كيف تقلبت من قوة الرمل والكاميرا تشتغل والجوال لا زال صامد. بعد كذا التجربة الأخيرة أبدا ما هي واقعية، لكن حبينا أن نشوف قوة التحمل ونروح مع الجوال إلى أبعد مدى، ونشوف بعد كل هالاختبارات اللي سوينا عليه في البر هل ممكن أنه يتحمل أو لا. طبعا الجهاز هو نفس الجهاز اللي سوينا عليه الاختبارات قبل شوي، وجبنا ألعاب نارية وولعناها على الجوال. لو تلاحظ هنا الشاشة تضررت من الانفجار، لكن الجوال بشكل عام لا زال يعمل. وهنا كان فيه اللقطة الأخيرة بأكبر صاروخ من الألعاب النارية، واللي ما قدر يشيل وزن الجوال، لكن من الانفجار توقف الجهاز عن العمل، والحمد لله انها ما انفجرت البطارية. طبعا الغريب هنا ان الجهاز بعد كل هذا لا زال يعمل. طبعا لو تشوف هذا هو الجوال الان اللي معاي، اخذت الجوال على اساس انه خلاص منتهي، لكن يوم شبكته بالكمبيوتر علشان نبغى ناخذ التصوير اللي جوا الجهاز، الكمبيوتر تعرف على الجوال، لكن كان انه لازم نعدل بالخيارات حقت اليو اس بي، فاضطرينا انه برضو نفك الجوال علشان نغير الشاشة وناخذ المعلومات، أو أنه ناخذ المعلومات من هنا. فلو تلاحظ كيف أن الجوال حرفيا ما تأثر، يعني داخليا ما تأثر ولا انفجرت البطارية، واقتصر الضرر على الشاشة. فتغير الشاشة والجوال يرجع سليم وجديد وما فيه أي مشكلة. وبشكل عام نقدر نقول أن الجوال ممكن يتحمل ظروف أعلى من الطبيعية بشكل بسيط، لكن لا تحاول تنزل فيه تحت الماء، ولو لا سمح الله طاح منك في الموية حاول أنك تطلعه بشكل سريع وبإذن الله بيكون سليم.
كذلك الحماية على الشاشة حاول انها تكون موجودة، لان مثل ما شفنا بتعطيك حماية اضافية. طبعا جوال الاونر 9 اكس سبق اني تكلمت عنه وعن مميزاتها وتجربتي معاه، وبحط لكم الرابط بوصف الفيديو. لكن نأكد على مسألة كل الاختبارات هذه اللي صارت ما احد انه يجربها، ما ننصح ولا نتمنى انه احد يجربها. احنا مثل ما قلنا اخذنا الاجهزه من الشركه حتى يعني انه ما فيه اي خساره، وكذلك الاختبارات تمت بعد اخذ الحيطه والحذر ووجود المختصين. فاكتبوا لي رايكم بالتعليقات، وش رايكم بهذا الفيديو، وش رايكم بتحمل الاونر 9 اكس، وكذلك وش رايكم بطريقه التصوير الجديده واللقطات السينمائيه المختلفه. وشكرا لكم وشكرا لكل شخص ساعدنا بهذا الفيديو، كذلك شكرا الاونر على توفير الاجهزه وكذلك على المسابقه. وكالعاده لا تنسون الاشتراك واللايك، واشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.